بص يا صديقي، قبل ما تبتدي الفيديو ده معايا وتتفرج عليه عايز أسألك سؤال. عمرك شفت أو سمعت دولة قوية مؤسساتها الأمنية بتشتغل في العلن؟ اللي بيلعب كبير دايما بيبقى ساكت، بس بيتحرك على أرض الواقع صح. في سؤال دارج ناس كتير بتسأله اليومين دول وبتجيلي في التعليقات: ليه مصر سايبة الناس اللي بتشتم وبتحرض ضدها بره؟ ليه ما جابتهمش مثلا في شوال زي هشام عشماوي؟ وليه مش بنرد عليهم؟ يبان لك في الظاهر ان السؤال بسيط، لكن في الحقيقة الإجابة معقدة جدا، لأننا مش بنتكلم على فيديو على اليوتيوب. انت بتتكلم عن حرب وعي، حرب أجهزة، ومعركة بقالها سنين مش أيام فاتت وبس. أول حاجة أحب أقولها لك في إجابة السؤال ده إن مصر مش سايبة ولا نايمة ولا غافلة عن اللي بيحصل. مصر راصدة وشايفة وبتحلل كويس قوي، لكن طبعا مش بالطريقة اللي الناس متوقعاها أو عايزاها، لأن ببساطة المعركة اللي احنا فيها مش رد فعل. دي مش خناقة فيسبوك ولا صفحات يوتيوب ولا بلوجرز طالعين بيشدوا مع بعض، ولا حتى مجموعة هربانة بره مصر وبتشتم فيها. دي خطة ممنهجة وورق بيتلعب بيه، وفي أطراف كبيرة قوي فوق الترابيزة يمكن انت شايفهم، وتحت الترابيزة انت مش شايفهم. ركز معايا في اللي جاي ده كويس قوي. من يوم ما مشي الاستعمار من مصر في الخمسينات وما سبناش نرتاح، ساب لك خنجر مزروع في ظهرك، مزروع في قلب المنطقة، وخلى كل أدواته موجودة ومتاحة. ناس بتتكلم لغتنا بس تفكيرهم مش نفس تفكيرنا، ناس بتظهر في شكل معارضة لكن شغلتهم الأساسية كسر الوطن، هز الثقة ما بين المؤسسات الأمنية والشعب، والتشكيك في كل حاجة. ودي مش نظرية مؤامرة على فكرة، ده واقع واحنا لامسينه وشايفينه. لأن الحرب اللي بتواجهها مصر حاليا مش حرب اقتصادية بس، ولا حتى حرب حدود بس، دي حرب عقول وإعلام ولجان، يعني حرب إسقاط معنوي. نرجع بقى للجزء الثاني من سؤالنا: ليه مصر سايباهم؟ لأن ببساطة شديدة العميل اللي قدامي أنا شايفه ومراقبه وعارفه، معروف بيقبض منين وبيخدم مين وبيتحرك إزاي، وده بيعتبر كارت محروق. مصر سايباه على الساحة يتكلم ويشتم، كلامه والشتيمة في مصر بيخدم مصر أكتر ما بيضرها. سامع السؤال اللي بيدور في دماغك: أيوة بيخدم مصر إزاي؟ لأنه طول ما هو ظاهر قدامي أنا شايف شبكته، شايف علاقاته، شايف تحركاته، وبتقدر الأجهزة الأمنية ترصده خطوة بخطوة. لكن لو أنا هاجمته أو شلته من المكان اللي هو فيه، وارد يجي واحد غيره أنظف أو أهدى أو أخطر، واحد ملوش تاريخ، واحد ملوش ملف، وده بيبقى أخطر بكتير على الأمن القومي. الدولة بتشتغل بطريقة اسمها الاستهلاك الكامل للعميل، يعني بتسيبه لحد ما يتعرى لوحده، لحد ما يتحرق، لحد ما كل علاقاته تبان، كل تحركاته تبان، مصادر التمويل تبان، وكل أوراقه تتسحب. أحيانا كمان بيتخلص من نفسه بنفسه، تلاقيه فجأة خرج من الصورة، اتسحب من المشهد لأنه كان كارت واتحرق. احنا مشكلتنا كمصريين قلوبنا على مصر وبنخاف عليها، فبنبقى مستعجلين وعايزين نمسك الناس اللي بيشتمونا. بنبقى دايما عايزين رد فعل سريع، هاتوا الراجل ده شيلوه من مكانه نرد عليه. بس يا ترى لو كل خطوة أمنية مشيت بالشكل ده اتقالت على السوشيال ميديا، هل دي تبقى مؤسسات أمنية لدولة؟ ولا تبقى سيرك مكشوف للكل؟ صديقي، الأجهزة الأمنية مش شغالة عشان تطمنك كل يوم برسالة، ولا عشان تنزل بيان في كل تحرك، ولا حتى عشان ترضي الرأي العام. الأجهزة الأمنية شغالة عشان تحميك وتحمي البلد والأرض، مش عشان تفضل تنشر كل الأخبار وتعلق عليها على السوشيال ميديا. الناس كانت بتسأل فين الناس اللي بتشغل الجماعات الإرهابية جوه مصر؟ اتصدموا لما شافوا الضربة الاستباقية بتاعت بولاق الدكرور لخلية حسم، خلية بقالها شهور شغالة بتخطط وبترتب من جوه وبره مصر. المشغلين اللي بره قعدوا 4 شهور فاكرين ان هم بيشغلوا اللي جوه، وكانوا بيكلموهم تحت عيون الأمن وبيتفقوا معاهم، وكانت المحادثات ماشية زي الفل. وفي الآخر تم القبض عليهم وحصلت ضربة استباقية من الأمن، اتقتل منهم والباقي في المحاكمة. كلامي ده يا صديقي معناه إن في شغل بيتم بيسبق المشهد، في اختراقات بتحصل، بس مش كل حاجة تتقال. أصل الحدوتة يا صديقي، لو أنت لسه مستني أي بيانات أو شوالات جاية من بره فيها الجماعات الإرهابية أو الأعضاء دول، أو حتى ردود سريعة، أو حتى منشورات على السوشيال ميديا بكل اللي بتعمله أجهزة الأمن، يبقى حضرتك بتتفرج على مشهد تاني خالص غير اللي الدولة شايفاه ومرتباه. المعركة دي مش على المسرح، دي معركة كواليس، ومصر مش بتلعب في العلن ولا على الملأ. مصر بتقفل ملفات بهدوء وبتمسك أرفع خيط يوصلها لعمق اللعبة. المباراة لسه ما خلصتش، والجولة الجاية مش هتبقى بالصوت العالي، هتبقى بالضربة الاستباقية اللي توصل الأول من غير ما حد يسمعها. أشوفكم على خير.